السلام عليكم بنات، شلونكم؟ اليوم جيتكم فيديو جديد، فيديو اتمنى يعجبكم، لايك واشتراك واستمتعوا. اليوم راح نسوي عجين، راح اعجن قدامكم، كله قدامكم التفاصيل، ما اقولكم اعلمكم، لا، بس للتحفيز. هاي راح اعجن هذا الطحين كله، ومثل ما جاي تشوفون ابدا اخبط الخمرة. ما احط ملح بالبداية، بعدين احط الملح. نخلي مي. بنات فدوة، يعني اريد دعم بالقناة، يعني ما جاي اشوف دعم، بس يعني رغم كل هذا انا انشر على مود الله كريم بالمستقبل. سووا مشاركة لاصدقائكم، يعني قرايبكم، اخوانكم، على مود القناة تصعد، على مود انزل فيديوهات وفلوقات، يعني كل شي يعجبكم كتبوا لي بالتعليقات وانا انزل. مثل ما جاي تشوفون جاي الم بالعجين، هاي الم منه كل زين كل زين، املكه من ناحية ما يعني يتجانس العجين. مثل ما جاي تشوفون نخلي ملح هسه، يعني هسه نخلي ملح، شوف شو راح يلم. ورا ما نخلي ملح نقلبه على الوجه الثاني ونظل نعجن. سرعت الفيديو عمود لا يصير ملل، تدرون يعني فيديو طويل يصير فيصير ملل، هو قصير ويا دوب يجيب مشاهدات يعني شوية، يعني نقول الحمد لله. هاي كملته وعفته اخبزنا الصبح. هاي بالأربعة هيجي قعدت وأرد شوف العجين شلون مختمر، قعدت أشنق هنا والبداية. هاي الصينية كلش كبيرة يعني وصارت كاملة يعني. هاي مثل ما جاي تشوفون شنقتهن وياكم. هاي الساعة تقريبا بالأربعة ضبط الفجر. هاي أغطيت عملية يبسن، وهاي كملت الصينية على السريع. وهاي مثل ما جاي تشوفون كملتهن، وهاي بلشت أخبز مثل ما جاي تشوفون. هم تحبون صوت العصافير؟ سمعوا. قاعدة في ينوصل من الصبح. هاي ظلت أخبز من لحد ما كملتها. زين، أريد أعرف التعليقات، هم تعرفون تخبزون؟ إيش كم إيش قد عمركم وعرفتوا تخبزون؟ يعني حابة أعرف، تخبزون بالبيت، تشترون خبز؟ أتمنى يعجبكم الفيديو وينور رضاكم، وإذا عجبكم حطوا لي لايك حتى أعرف أن الفيديو عجبكم وأظل أنزل فيديوهات.